ادري دكتور. 3 4 بعدين. ها سويت يعني؟ والله ما اعرف، انا مو شغلين، اول واحد شغال تسويق. طلاب يجون ولا بعد؟ هو تدفير ولا تبريد؟ شنو عندهم شلون؟ مسابقة بالسوريا. مؤسسة بعد 12 يلا. هذا دكتور مو لعبة 11 لعبة 12 لعبة. مقصود. شلون ماكو؟ انتهت اللعبة صار لعبة. انتهت اللعبة الأولى. مقصود ما مقصود. ماكو شيء. مرحلة ثانية. فريق عبد المؤمن وأول. بس ما 5 6 وين وين شو شفتها؟ بس هو شو جماعة؟ هذا اكو من هنا الملك. شو هذا توقع عندك؟ توقع هذا؟ انتم شو انتم؟ دقيقة شو انت يا ذاك عفوا قلت هذا. انت شوفه؟ ايه هذا. اوكي يعني يلا خلينا ندور اوكي؟ دكتور 3 4 مالتك؟ بتطلعون. حطون السؤال زين؟ بقيت جروبات ما يطلعون يوقعون زين؟ يطلعون يوقعون. اوكي خلي اسمه ان شاء الله. خلي يطلع عليكم هذا على السريع. معليش. والله على السريع عشان زين. الصورة مال السبايتري. ترى ليش؟ 30 بس هاي درجة حرارة الغرفة. ما طفيت حيتحول تدفئة شوي. حول على السريع، انا على السريع. انا على السريع، على السريع. يلا على السريع خلينا نشوف الطلاب والطالبات تبعي. شو؟ كيف صاير دي؟ هذا جبناه السنة نطلع عليه. بالأول في العام. حولت عليه؟ دسكم يا دسكم. لما مكسورة عليها طبعا. يلا يلا سريع يلا. 3 نسوي لها قطعة. وقع يلا. اوكي ان شاء الله قوة جبارة. دكتور طول المحاضرة، طول المحاضرة. بس خلي يمشون الصورة بسرعة، المشروعين بسرعة. يمشي الصورة بسرعة. اوكي بس شوية شوية انتبهوا ده. بالنسبة للسيمينارات، نحكي عن السيمينارات. اوكي السيمينارات كل واحد يقدم زين، مو مجموعة يقدم واحد، كل واحد يقدم من المجموعة، كل واحد يقدم في شيء معين من السيمينار. side effect، interaction، pharmacokinetic، dynamic، اي شيء زين؟ كل واحد يقدم في شيء من السيمينار، والكل يقرون كل شيء بنفس السيمينار، يعني المجموعة 5 يقرون كل شيء بهاي المادة، مثلا امبسين يقرون امبسين كلها زين؟ سوا يقرون زين؟ هذا واحد، تقديم عليه درجة زين؟ التقديم يصير عليه درجة. الكورس الثاني عمل يصير عليه 6 درجات مو 5. تقديم راح يصير عليه درجة، يعني درجات. تجيبوا لي السيمينار الورقي هم عليه درجة ويا سيدي. حاط سيدي، والسيدي تكتبون بيه اسماءكم مو على الورقة، على السيدي. اسم الجروب، اسم الموضوع، اسماء الجروب زين؟ على السيدي كتب زين؟ والسيمينار الوراق هم بيه على درجة. السلام عليكم. اوكي؟ والمناقشه عليه درجه، يعني طلاب يسالون، طلب يسال عليه درجه، والموجودين يجاوبون عليه درجه. شلون فاهمين المادة؟ شلون يجاوبون عليه درجه، زين؟ دكتور يعني اللي يسال مثلا يسال عليه درجه، واللي يجاوب جماعة عليه درجه، زين؟ انا راح اسال واجاوب. لا احنا واحد يسال. المحاضرة من هسه لهجة الأسئلة. okay بس جاي انتبهوا جاي انتبهوا انتبهوا. جاي انتبهوا يلا يلا. okay انتبهوا جاي انتبهوا. انا احكي على ال seminar. okay ال seminar نعيده ما دام جيتوا هسه. ال seminar عيني كل يشارك في ال seminar، اللي اسمه ما موجود روح عليه عملي زين؟ المفروض اسمه مو موجود اكتب اسمه زين؟ العملي الفصل الثاني كله على ال seminar، 6 درجات على ال seminar، ماكو امتحان عملي الفصل الثاني. زين؟ وال seminar يصير التقديم عليه درجه، لازم كل يشاركون بال seminar، ماكو واحد يقول لك واحد يعوض عني، ماكو، الغايب يروح.